يا روحي ارحمني، بك نزا ونغني بالله يا محلى زينك وبهاك. تماني. محلى دلعك. تماني. يا واه. واش يا دري، واش درتي لنا، واش درتي لنا؟ كي راح تجي فينا. هادي يقولوا لها ريحة تنقال وكان يبقى. على روحك موالف بالعفن. هاي الهضرة الزايدة اللي ما نحبهاش. أنا حبيت نقول لك كثرتي جافيل في الماء وجاب لي ربي ما درتيش الماء، درتي جافيل وحده. في هذه عندك الحق، درت la javel وحده، ونزيد نقول لك جبتو أنا من عندي. قولي قسيم. قسيم. على زين خلاص هذاك اللي راه يخلص فيك تزيدي تجيبي انت من دارك، على عندك وزين ولا فابريكا؟ ما انت ما فيها والو، ما تخسرنيش نيتي، غير راني نجيبهم معايا من داري خلاص. فيها والو، يا واني نفطن فيك الجايحه، حسبي برك هو شحال راه يخلص. في هذه عندك الحق، بصح قول لي شحال عندنا من اللي بدينا نخدموا عنده العمري؟ هذه كاع على بزاف. لا لا العمري هذا الشيء كاع ما تفاهمناش على الشهرية، ونزيد على 6:30 تاع الصباح نجي نجري وفرحانه بروحي ونحل الباب ونزيد نقول لهم السلام عليكم يا عساسين هاد الدار الشافيه. انا تاخذي من رايي تدخلي عنده وتقولي له هكذا face à face، الطبيب زيدني في الشهرية برك قبل ما تدخلي عند الطبيب. كان تزيدي تنقي لي هذه. نقيها لك سنة سنة. هيا تشوف، هيا هيا نقي لك، هيا نشوف. الطبيب اللي سحقك. ومن بعد 80 شغل. لا لا دوك لازم نقولها لك. صح، وشنو تساقي؟ يقعد. راني قاعد. لا لا تقعد. راني تقعدت، ها ça va؟ إيه، هكذاك هكذا. شوفي واش حبيت نقول، حبيت نقول لك باش تزيد لنا في الشهرية. تراك معاها؟ وعلاش نزيدك الشهرية؟ على خاطر النهار الاولاني كي بدينا نخدموا عندك ما نيغوسينا ما هضرنا على الشهرية ما والو، اما لا اليوم لازم تزيد لي في الشهرية. خلاص نزيدك في الشهرية، تقدري تخليني نقرا وتروحي. بصح استنى، لا لا تزيد لي، ماشي ترمي لي هذيك زعما الورقة هذيك تاع 100,000. هذيك الورقة تاع 100,000 ولات كي شغل 10,000 ما دير والو. صح نعطيك الطرد، تقدري تبداي تمشي، تقدري تروحي. لا، استنى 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 نزيدو نتفاهموا. حبيت la prime de risque. Prime de risque. Prime de risque تماني. إيه. راك تخدمي في nucléaire. Nucléaire. والله غادي يشبه هادو المرضى اللي هم داخلين وخارجين، اللي عندها بوحمرو، اللي عندها القراجم، اللي عندها بوشوكه. هيا قولي كون تجيني دوكا بوشوكه في كبري كيفاش ندير؟ ويما المغبونه ميته شكون راح يداويني؟ صح نعطيك prime de risque، معليش تقدري تطلقي راسك. لا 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 استنى استنى، non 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 non، لازم تعطيني دوكاتيك la prime تاع الماكلة. تخدمي نص نهار 80، واش prime تاع الماكلة؟ نص نهار. نص نهار هاي تخدمي حتى ل 12. لا لا بعدك الطبيب اللي هنا لا لا، أنا نجي على 6:30 نزرزق الدنيا ونخمل أنت تصبح راقد إيه ولا لا لا. شوف القاعة كيف راهي تولول وجهك كي تشوفوا فيها، علاش هكذا دير فيا؟ Les affaires كي ديريهم، علاش القزانات، السحارات، تشارجي في التليفونات، ها؟ باك ماهيش فايق لك. إيه، استنى، استنى، أنا نزيد نهضر لك ثاني على ال prime de transport، ها. هادي نلقى لي الكتاب. هادي قالت لهم نرقدوا. تسكني في bâtiment واحدة من ال cabinet، بيناتنا 5 درجات، فيها prime de transport. والقانون شكون اللي كتبو؟ أنا اللي درتو. القانون ينص على ذلك، كاين prime de transport. وأنا؟ وشنو أنت ثاني؟ أنا نسكن 10 كيلو على البيرو تاعك ونجي في الماشينة، نوض الصباح بلا ما نشرب القهوة ونجي نجري. الصين. صح، نعطيكم prime transport. روحوا برك. خلاص، يعطيك الصحة دكتور. حتى مقبل درت لي هكذا، دوكا وليت معاها prime de transport. انت اللي ما فهمتنيش، مادام دخلت معاها يعني راني معاها. العمري وش بيك؟ وش راده تبدل زوج مرات في النهار؟ ونسيتي باللي دوشتيني بدون تسياق. اسمح لي اسمح لي على مقبله، الله خير كنت شوية زعفانه. جبت واحد المويكله سخونة للطبيب، واش نقول لك؟ ناس ملاح وقلبه بيض. ايه انا جبت له حق بوعلام ياكلو، دوك تشوف يماها كبيرة وما عندوش حتى المرة يطيب له مسكين مويكله سخونة. وبوعلام واش تقولي له؟ واش نقول له؟ يطلع للدار يطيب زوج حبات بيض وهذا ما كان، حد بالك مانيش فايقه به. يضل في الزنقة يدوعص، هادي كارنطيطه هادي شاورما، ومن بعد يجي لي العشاء هاني صايم هاني ميت بالجوع. خليني منه خليني. وانا؟ انت نسيت بلي ولدتك ونسيتك. ما انت الطبيب شوف وين جبت لك. مستحقين يضرب طلع ومازالهم سخونين على بالك. واش نقول لك؟ شوف شوف ماشي تقول برك 80 سنة طويل وهي قبيحة، لا لا بعدا. شنو هذا؟ ضرب طلع شوف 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 محاجب سخونين، شو دوك المحاجب. طليتي على قلبي، واش هادي ما كليتهمش؟ انا حسيتك كي شغل راك يتيم. وشي هذا؟ هذا وشي؟ والو والو العمري والو. اليتيم الزاوج جا، انا نروح على روحي. واش تسحق عمري؟ كيف واش نسحق؟ كاينه مريضه. مريضه يقولها ومن بعد ومن بعد تولي. على ومن بعد. الطفل بنها ويزهق ويعيط للسما وانا نقول لها ومن بعد، هي تقول لك urgence. جيب المراة روح، جيب المراة وليدها روح. هات واحدة طبيب. روح العبري روح. اهلا مدام، اسمحي لي. يا معليش. لاباس؟ الحمد لله. À part que جبت لك وليدي ما يحبش كاع ياكل. شوف مسكين كيفاش راهو مصفر، دوك هذا ولد تاع 6 حاجة ما يحب ياكلها، هبلني. وشنو هي الحاجة اللي ما يحبش ياكلها؟ ما يحب ياكل والو. شاورما الدراري كاع يحبوا ياكلوها، alors وليدي ما ياكلهاش. Très bien. وانت واش ما فطيبي له؟ همبرغر، بيتزا américaine ولا italienne، chips. بصحتكم. Quoi؟ واش راك تاكل؟ ما توسخش روحك. وشنو هادو دكتور؟ محاجب. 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 OK. محاجب. ملاح خو ملاح. ياك ça va. عجبوك؟ شوفي مدام، وليدك نعطيك le traitement qu'il doit suivre. شوفي عندك بركوكس. بركوكس c'est pas joli. 3 fois بركوكس par semaine. اللي مليح عليه عندك زوج لوبيا. لوبيا؟ Oui. لوبيا c'est des fortifiants هكا، المصارنو يخدموا مليح. وعندك بلاصة الكوكا البن، ديال البن بلاصة كوكا. شكون هي؟ Mais هذه يقولوا نصيبوا البن. البن تصيبيه عند مولود اللبان.